حتى يخدمكم. وين اكو واحد يعطي 20 مليون دولار حتى يقدم خدمة؟ وين اكو واحد يريد يخدم يعطي فوق خدمته فلوس؟ خلي اسمعكم هذا المقطع الفيديوي، وهذه المعلومات يتحمل مسؤوليتها قانونيا الشخص الذي سيتحدث بهذا المقطع الفيديوي. رئيس كتلة سنية. ايه. استورد سيارات ب20 مليون دولار يوزعها هدايا. من هو؟ بعد شنو؟ يجي يقول النبي من هو، تروح ناخذ لنا سياره. شو اقول لك انا؟ تلحقني بالقضايا. هو بس واحد. تريد تجرجرني، الله وكيلك هسه يجرجر، هسه يجرجر. يوزعها عليه من هاي ب 20 مليون دولار. والله ب 20 مليون دولار. شنو نوع السيارات؟ جاب تاهوات. إيه؟ جاب جمسيات، جاب اسكلايد وحطهن. شاورني وهسه انا اسولف فيه، بس شاورني تخسى والله. عنده قائمه مال الشيوخ، وعنده قائمه مال وجهاء اجتماعيين. يا محافظه. بدليل انه بس هذا الشخص جايب ب 20 مليون دولار، يعني ب 30 تريليون، مدري 30 مليار، مدري حتى. انا اشكرك شكرا. الله يا الله، 20 مليون دولار. الاخوه في الادعاء العام، شوفونا منو هذا الزعيم السياسي ومين جاب عندنا الفلوس؟ منو هذا الزعيم السياسي تتوقعون؟ الحلبوسي ما اعتقد يسويها، مثنى السامرائي ايضا ما يسويها، ابو مازن ما يسويها.